دخلت سجن بنشتغل دعوة، طلعنا دعوة، دار نشتري بصل في محل البصل دعوة، ركبنا الدفار بتاع المواصلات دعوة. عرفت كلام انت ده الدين. نحن نتمنى يدونا فرصة في التلفزيون ده ولا الراديو ولا اي حاجة عشان نوريهم الحاصل. مش الحاصل انه والله التضخم وده طار الدولار والاسترليني ركع، لا لا لا، الحاصل الصوفية ديل نشروا الشرك، عشان كده العيش بقى ما في، ده الحاصل. لكن انا جاهز، تجيب لي لزيرك، تجيب حامد، تجيب البرعي. طيب، ودي رسالة، كلامنا ده بيصلهم ان شاء الله. دي رسالة ل S 24، S 42، 104، النيل الازرق، الابيض، الاحمر، ام درمان، حسين خوجلي، عش، كلهم نحن جاهزين للصوفيه. هل انتم يا ناس القنوات مستعدين تجيبونا؟ هل انتم مستعدين لكلامنا؟ شرك الله ما بيغفر، اذا الزول مات عليه ما بيغفروا ابدا. زول يموت على الشرك الله ما يغفر له ابدا، والجنة عليه حرام، ومأواه النار ما يطلع منها ابدا.